دوكا الديور كاع ولاو مغلوقين. نفسي نفسي، الله يسترنا. ما بقات لا عائله، ما بقات، ما كاين والو والو والو. قليل اللي مازال كاينه هكذا الدار الكبيرة ويروحوا ليها ويتلاقى. باذن الله تعالى ولادي نعيشهم هذه الاجواء، الدار الكبيره، يعني ولادي يتلاقاو كاع عندي كامل. ما نسمح حتى وحده تكون عدوه مع اختها ولا كاش واحد عدو مع اخته ولا ما كانش. ما يتفاهموش بيناتهم. بصح العيد لازم كاع يجوني، العطلة لازم كاع يجوني كاع. اللي ما يجينيش نايفها، نقول له ماني يماك وما نسمحلكش الى يوم الدين. ما كانش، لازم تربوا ولادكم هكذا. الدار الكبيره، ما تفهميش مع اختك بيناتكم، ما تتعيطوش في التليفون. انايا يسموكم تجوني ونشوفكم كاع هنا قدامي. ولادكم انتم ما تتفاهموش، ربي يسهل عليكم، بصح ولادكم يكونوا متفاهمين. ولادكم عندها بنت خالتها وعندها بنت عمتها. انا ولادي باذن الله تعالى ما يعيشوش واش عشت ابدا. اقسم بالله العلي العظيم، وحده نعرفها، انا نعرفها اللي نحكي عليها، اقسم بالله، imagine تهدر تقول لك انا وكان نموت في قبري ما تجيش تطلع عليا. عباك c'est grave، c'est grave الجهل. واحد ما يهضر عليها الموت. قولي ان شاء الله نلقى شكون يدفني، هذه اللي لازم تهضريها. قولي ان شاء الله نلقى اللي يصلي عليا، قولي ان شاء الله نلقى اللي يغسلني واللي يدفني مليح، وان شاء الله نقابل ربي نشهد ونموت حسن الخاتمه. حنايا الخاوه ماشي متفاهمين بيناتنا قسما بالله. بصح لو كان زعما كاينه العائلة الكبيره، انا ما يهمني لا خويا لا اختي، نروح للعائلة الكبيرة وولادي يتفاهموا مع ولادهم عادي، ما عنديش حاجه. بصح ال problème العائلة الكبيرة اللي ما كانش. كي ما تكونش كاينه العائلة الكبيره، الخوات toujours يقعدوا متفرقين. علاه؟ parce que هذيك في دارها والاخرى في دارها. par exemple انا واختي بيناتنا ما نتهضروش بيناتنا، ما انا ما نعيطلهاش في التليفون، هي ما تعيطليش في التليفون هكذا. بصح لو كان كاينه العائلة الكبيره، انا نروح عند ماما وهي تجي عند ماما، نتفاهموا. علاه نتفاهموا؟ parce que كاينه ام بيناتنا. والله العلي العظيم ماني نحكي لكم. بصح كي ما تكونش كاينه العائلة الكبيرة تولي خلاص. وخويا كيف كيف، خويا تليفون ما يرفدوش، ما يعيطليش. ما يعيطليش ça veut pas dire مرتو اللي راهي جبداتو، non، c'est parce que هو جبد. باشاك الله يسترنا باتفه الاسباب. شتي اتفه الاسباب، اتفه الاسباب، وهي ماشي اتفه الاسباب. شتي كي تكون كاينه الغيرة والاخر، هما اللي يرجعوهم يديروهم سبه، فهمتوا؟ كي تكون الغيرة بين الخاوه، الغيرة هي اللي دير تاع يولوا ما يتفاهموش، يولوا والديهم السبه. oui exactement. كي يكون par exemple خاوتي ما نتلاقاش كاع بهم عند ماما. عندي اختي وحده في الالمان، قليل وين تجي خطره، ماشي même pas في العام، في العوام، في العوام. ونهار اللي تجي ما نسمعش même pas باللي جات. هيا imagine شكون problème في من؟ كي نفهموا هكذا problème في من؟ ما نغطوش الشمس بالغربال، كل حاجة في بلاصتها. ال problème في من؟ دوكا بنتك جات عندك، عيطي لي قولي لي شيرين ارواحي، اختك راهي هنا. ما نجيش نشوف اختي، معليش ربي يسهل عليها.